الرحمن الرحيم الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم فمن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Allah hayırlı olsun. Orada mı geçecek? Yine bakma. Nereye yanlış yoldan gidiyorsun? Nereye geçecek? Biz de buradan geçelim. Oradan geçelim. Açılmıyor mu? Baba. Mahşetin ellerinin şüküriyetini şırık yola müstesinler. Ben yandım, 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 yandım. Ellerimden Kapatıyorum.